السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الخبز تركي كيطيب في المقله. غنديروه بواحد الخلطه ان شاء الله، غادي تشوفوا معايا. كيجي هائل، يعني وجبه عشاء خفيفه. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui on va faire un pain turc à la viande hachée, vous allez voir. Une recette facile et vraiment magnifique. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. اول شيء البنات غادي نصاوبوا العجينه ديالنا اللي موالفه كندير معكم، مسمياها العجينه السحريه. غادي ندير الماء وغادي ندير الخميره. غنخلي لكم المقادير. Donc je vais préparer ma pâte. J'ai déjà fait cette pâte avec vous plusieurs fois. نخلي واحد شويه الخميره مع الماء دافي تنفعل لينا شويه ونعاودو نرجعو. البنات دابا كنديرو شنو كنديرو. دونك غادي ندير واحد 2 معالق ديال الياغورت طبيعي كما ما كندير معكم هاد العجينه. دونك جو في ميتر 2 كويير ا سوب دو ياغورت ناتور. وغادي ندير البنات غنحط لكم المقادير، راه موالفه كنحط لكم المقادير. غندير الزيت، انا غندير غير يعني ميزاني وغندير لكم. كندير واحد 10 سنتيلتر ديال الزيت. والحليب موالفه كندير الحليب جاري، غندير معكم اليوم غير الحليب بودره. غادي نخلطو مزيان. ندير واحد المعلقه ديال السكر. دونك جو مي كويير دو سكر. وغادي ندير الملحه. غادي نخلط المكونات ديالي البنات، وغادي نزيدو الدقيق دابا ان شاء الله. نو جو راجوت لا فارين. بالنسبه للدقيق غنقول لكم المقادير اللي غندير هنا. كنجمعوا العجينه ديالتنا. غنديروا شويه الزيت البنات في القاع ديال البلا، وغادي نديروا العجينه ديالتنا البنات تخمر. دونك جو في ليسي ما بات لوفي. بالنسبه للخلطه اللي غندير بها هذا الخبز التركي يا بنات، عندي هنايا الفلفل. عندي الفلفل بالالوان الاصفر الاحمر والاخضر. عندي هنايا واحد الطماطم، وعندي هنايا 2 بصلات، وعندي هنايا شويه ديال معدنوس قزبور، وغادي نحتاج اللحم المفروم، وعندي البهارات هنايا تبزيره. عندي بابريكا، الفلفل الاسود، سكينجبير، زنجبيل، كركم، وعندي هنايا شويه ديال راس الحانوت. Donc pour faire ma farce, j'ai besoin du poivron. J'ai ici un mélange du poivron jaune, rouge, vert, de l'oignon, de la tomate. Je vous mettrai les ingrédients. J'ai besoin d'un peu de persil et de la coriandre. J'ai besoin d'épices, curcuma, gingembre, du poivre, paprika. Et j'ai ici un mélange d'épices, ce qu'on appelle le ras hanout. Si vous n'avez pas, c'est pas un problème. Et de la viande hachée, bien sûr. دابا غادي نطحنوا هذا الشيء هذا البنات. غنطحنوا هذا الخضر هادو. Donc je vais couper tout ça parce que je vais mixer. غندي ندير معدنوس، غنطحن كلشي. غندير شويه ديال القزبر. Donc j'ai mis le persil, un peu de coriandre. Donc je vais mixer tout ça. البنات غندير البهارات ديالي كاملين، نسيت الملح. غنديرو الملح. Donc j'ai mis mes épices, je mets le sel. Je vais mettre un petit peu d'huile d'olive. غندير شويه زيت الزيتون ونعاود نطحن.
دابا البنات بعد ما خلطنا الصلصه هذه طحناها، غادي نزيدو عليها اللحم وغادي نعجنوها. Donc je rajoute ma viande hachée pour cette sauce et je vais essayer de mélanger. غادي نخليو الحشوه ديالنا في الثلاجه حتى تخمر لينا العجينه ديالتنا ان شاء الله، ونتلاقاو باش نكملوا الوصفه ديالنا. دونك جو في ليسي سا او فري اون اتوندون ما بات. البنات العجينه ديالتنا خمرات، دونك نوتر بات لي بيان لوفي. غادي نجمعوها وغادي نقطعوها واحد خبيزات صغيورين. كنجمعوهم بهذا الشكل هذا البنات. غادي نجمعهم كاملين وغادي نخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق قبل ما نبدا نطلق فيهم. دونك جو في لي ليسي ريبوزي 10 مينوت avant de finir ma recette. دابا البنات غنطلقوا الخبيزه ديالتنا. انا درت المقله ديالتي تسخن، دونك je suis en train de chauffer la poêle. donc je vais étaler. الا كنطلقوهم رقاق البنات faut que ça soit fin, il faut l'étaler vraiment fin. دابا البنات غادي ندير الخبيزه ديالتي نيشان في المقله، لان صعيبه ان ندير عليها الحشوه وعاد نديرها في المقله. انا كنديرها نيشان في المقله وغادي نحطوا الحشوه ديالنا. دونك كنديروا الخبز ديالنا البنات في المقله. جو مي مون بان اي جو في ايطالي ما فارس. من بعد ما درنا الحشوه البنات كنغطيوها باش الخبزه ديالتنا كطيب من الفوق ومن التحت. غادي نخليو الخبيزه ديالتنا طيب. دونك اون كوفر لو بان on attend qu'on s'est cuit et on revient tout à l'heure. هانتوما البنات الخبيزه ديالتنا كطيب. دونك فوالا، ما تقولوش بان راه الحشوه ديالتنا ما كطيبش اولا. هانتوما كديروا العافيه مهيله باش ما كيتحركش الخبز من تحت، باش كنخليو الفرصه لهاد الحشوه طيب. دونك كوم جي دي faut mettre sur feu d'eau. دابا الخبزه ديالتنا البنات طابت، غادي نحيدوها وغادي نعاودو وحده اخرى. نديرو الحشوه ديالنا. غادي نكمل هاد الطريقه هادي البنات. دونك جو في فينير دو فير مي بان وغنقول لكم ا توتالور ان شاء الله. دونك البنات تقدروا تزيدوا شويه ديال الفرماج فوقهم، علاش لا، نديروا شويه ديال الفرماج. البنات الخبز التركي ديالنا كيجي بهذا الشكل هذا، هانتوما كتشوفوه هائل البنات. توجدوه للعشاء، انا متاكده غادي يعجبكم. دونك notre pain turc à la viande hachée donc il est prêt. On peut le manger comme ça هانتوما. دابا العجينه البنات كتجي هائله. هاد العجينه هادي هانتوما كتشوفوا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. في انتظار وصفه قادمه على قناتي كنقول لكم الى اللقاء، بالصحه والراحه. En attendant une autre recette sur ma chaîne, je vous dis à bientôt et bon appétit bien sûr.